لا دوزيام بارتي هاكي فهمت هاكا شو الدنيا تطفن توت ان ريجيون اون اوتاج. بعد تقارن من كوني نو سوم دي ديموقراط، بعد تقول ما شو تظلان اشو كفنان الجوامع. الخوف الناس نتخدم ما تنفيستين ديال الجوامع ديال لي زيكول اي تو وتحرش مارا وقفنا تفدوم وإلا قاعد تيتيليزي من يمسلاينا كيكا هاي جرحن لعباد النظام. خمت البروجي نوان خمت دي زيكول اون باراليل هادي باغ اكزومبل قشيشيه كاع واحد يتعلم عند النظام تا مازيغ ناضي يخدم لي ماتس مازيغ ناضي يخدم لي سيونس اي تو انا مشي يخدم المدان. وإلا قرات تيلي باغ اكزومبل استقرض الا كشي تخدم ذا الشما بوندون 20 طون ثورا كيك تهضر في 20 طون باسكو 20 طون ياكي يقلا كلش. اوكي نفقد سي التيروريزم مني من 99 لو تيروريزم من 99 وديرو حركه انا كاع سي با دي فري زالجيريان دي كرايين واكيع لا انت كل لي موفونس انترناسيونال نهدي ياكل دي تكارنا كاع باش هاديك شمال من بعد كل واش تيتيليزي ما تيتيليزي موينا كونتر زعما الاسلام وبعثيزم العرب وبعثيزم تو تيتيليزي من لي مويان من بعد لا يفادنا هاني غاض الحال. إيه لا اللي كابيليك تزالان لا اللي كابيليك سبراتيكين لا اللي كابيل وفغينا البروجي وين خاصو تزالان راه لا لا يفادو تسامن نارايا دونك يفو ريسبكتي لي مينوريتي نيكلان ديالنا. ولا قايل دينا دوك لا هذاك بعد تشكاطا فراتر وين تسميس اسرائيل سينا نكوني لو بروجي بنا تسميس لا كريستيانيتي جودايزم دي لا كابيليتو جادون وانا راه تيفراتيني. لو بروبليم سي كو لا هذاك دي تيبين جامي غرانتي فراتيني سنن كان فرحات ثوغاش صدم درابو وتسالنا انا فتح المخ نسن نخمن لا كريتيك توالي الفرحة ذاكي جبنا كريتيكا امبوسيبل ام داكليو ذا مداكليو ام تقصي راكي قال كراسا فرحة دي تيكزيستي تسمو قول هاكي كيسق اما يعاود كان كراسا فرحة دي اكزيست ابغي تديني وين دي الانترنت شفنا وين لي زيدياكي امبوسيبل خاص باغ اكزومبل البروجي ايتريوسي اتسا مي امبوسيبل تبدل العقلية امبوسيبل. دونك الساكين باش استينيون كراسا فرحة تيكزيستي تتشبه دايما. دونك امشي تبغى ما تحمل الفرحة ذاكيا امشي تبغى تحمل الفرحة ذاكيا من بعد كشي لا شي دينا والي غنمشي سخمني ويحيى ولا مشي سخمني حداد ولا ما إلي يونو الديوفا مشى هاكي ديقافان ما إلي يونس باك ما يونس باك ديقافان. دونك اش يخدم هاك دياوي الحوايج ونسارا اوكين رولاسيون ما إلا ويحيى يقينا حداد هاكي يخمن حوايج نديري. اوكي ما إلا يوني يوتيليزي لاكتاكيا يرث بوليتيك وين هاد الشغل انسان صافو دير كقفايلو إلا قرا غادي يكشم الحبس ما إلا يوكرنا ما إلا يثورا ما إلا يوني فاند ناصف كنتي داكا دون لو كوتي بوليتيك خاطر تاسي كوكرن مي سوفون دو يحيى كليس لي مونوتي تو premièrement c'est un message parce que c'est un premier ministre c'est le premier prisonnier premier ministre ديفانا كنا رفارا خاطر سلالو سارا شغرا ديفا. دونك بغيتي داك نسي لي مونوت سي ان ميساج هيد شوفون بور تو الموند اتغطى تخلصن. دوزيامون مازال لاعب هذيك لنا ثورة سانتو حسبنا القفايل دونك يوتيليزي الكوتينيا تستخدم لاكتني بوليتيك وكدني راه ولا شي مي ما الا ثكر ذا قبايل تخلصو. اوكي مي كل شو لا تخدم ثورة شو لا تخدم اقلا كنا تسونكوراجيم خاطر لا كابيلات انا شفت فياك. دونك تاكوردا لي تيران كلها توريستيك لي تيران كلها كلها لا اغريكوليتو تاكورنا باسكو لاش لي طا
ولا شواكي خلاص انفاس لازم يوتشن. دوكا تساكر انا كلي تيراني مادا بيهم تبربر دي ثمورت. وين يكون التيران باغ اكزومبل هادي السوفا ديالنا لي فيلا كل تسوى مليار. اوكي دونك ما الا خدم لي زابارتمون مليار ما يسوف غدا 20 دينا 20 مليار. دونك ما الا يخسر في الجيفيس 20 مليون دي ساسني في كيلي جونات فرون اثاني يربح كل يوم هذا يخدم هكا. يوان فاس يتاكر دي لابونك يخدم دي لابونك اش كاز تدري من ميس داكي دي ماريكان فاس يخدم دي لابونك ميم با بدي لا كابيلي اتسان دي ثمورت الجزائر ماشي اون كابيلي. فاس يخدم دون كوث لاجونس اش دي تشكاير من ميسر داكي نتا داكي تابع لما كيدي قرا الغوفرنمون ذا ماكواريتو نتا فاس دي تفورني سي ثمورت. يوان باغ اكزومبل فاس دا جوار نجياس كيسالي كوبيراتيف اش دي تشكا ميسر داكي من بعد يتسازف في تمازيغ اكي قرا الحكمه قمص باطليتو نتا كراسا ولا في سميس كيما دا جوار فاس دا جوار يساوي 21 لي كوبيراتيف دي ثمورت. دونك وين يولينا كاع امبوسيبل هادي يقبل البروجي نوان باسكو خلاكم سي دي زيبوكريت تاكل مسيا تبارتيسيبي مي لا كوربسيون الحكمه مصباطلي من بعد ويت بيناليزيم شاب سامبل ونفهم راه يتابع كان ما كدينا ويفهم راه سي با اون انسولت وتسنادي راه يفهم. كاين لو كان مازال يدير لا كابيلي اسمع كدينا 40% نروح هذه يذول هكا. دونك وين نقرر وين نفتح على المخيس وين نسوالا شو قلاني الموند امشي خدمني دي ثمورا نظن بيان افون لا كابيلي هذا الشيء بالك تسامل الحق مي كل ويت فهم داينانيا اينانيا. اوكي مقارا لان ثمورا يروح ناض السيبارينت مي لا يفاد نيت انت خدمني دي خمن البروجي هكا وفيغنا راه غير ثمور ثمبارا وفيغنا راه اثقارضي فرنسا نتا ديك خدمنا هكا كلشي ناقلك لينا تطضض ايفكينسن تهضر فرنسا دوبوي 95 تروحو تسوق فرنسا. دونك اسميت فاضين بون فوا بور توت تراق لا اون 2020 كل واد تسمم سي فرنسا من بعد تروح ما تخدم من لي كونفيرونس ستيني الفرنسي كيف هكا تشكشما على الجيري تجايا هكا اذا فرنسا اللي كيف هكا كيسكو فريدم زوارو تكري دا بروبليم هكا كروارا في القبايل باسكو تبغى اخذ تجدينا فيروس تزرى بلي لي كابيلي سون ديفيرون دي زاراب. دونك اش راك خدمن اسجن دينا الى كابيلي اسجن دينا ونا تسمى سقار الى الجيري اسجن دينا فيروس اسقان. دونك الساكي تورا ما الى فرنسا كتسفى باش تعاون لي كابيل سي با دون لانتيري دي كابيل سي دون لانتيري ناس لفرنسا. وي كنت تستخدم دينا بعد ويك حصلن باسكو نتا تورا شو تستخدم يا ربي تستخدم واحد 4000 5000 لما كاكي. اوكي خاطر تستخدم لا تيت النيا تاكلي لي ديريكتيف ياكل لي زيليمون لماك ادني شحال يتسامني مومبر في كثار شحال لي مومبر يتسام السنه دي تقابل مس النيميرو خويا تسام 100000 ماشي 4000 دونك 100000 هاكي vous ne représentez pas la Kabylie. داك البروبليم قبل تد الغاشيه سي نيميرو سي البروجي ما تشتيني ما كنا ولا جوستيس تخدم ضي الحكومه كدي اس داكي السنان جامو في ديونا يدي قبل كاين ثنا مسيو فوالا ولاش الشبان ولاش
اساكاك قنع هكا اثن دا شو نسال بروجي ثان دا شو نخدم اثن دا شو نخدم هكاكيا من بعد لعبة السنين فريمون ويكي ذا الصح فانا فنون تامورث سانا بروجي ذا الصح ياك تسام لي زانجينيور تسام لعبة ذيك غران تسام لي توبوغراف تسام دي جون يخدموا لا ستاتيستيك دوكا تجمامك ويكيا تخدم كل يوم ناس تكمل لاباشينس او ندي جمع لي كوردوني لي دوني تو الداتا نقفايل تجمع شحال تولاوين قلان شحال كركازني قلان شحال بوراشي قلان شحال لي زيكولي قلان شحال جواما قلان شحال لي زيكليزي قلان هنا مشي يخدم المدن تامورث باش من بعد تقابلو ستين هندا شو نسا اش كنقابل نوجد تامورث كي توجد نوض توجدها بعد اش قارن لعيبات زعما باش كي تطفنا كاس الحاجه كاينين نون كوني ماشي ذا لي ريسورس ناتورال نفغا ماشي نساير غازن الغازن الغازن واحد النسن الا قاسني مويان دونك بعد استنيم كربوني ديكرين كونتر القبايلاكي سي تاع حركي ستان كادياس اش نخدم اثنسا دون جوستيس مازال ميم بوت سامانه تامورت وسامانه وين تسمس لا جوستيس تروح تساعدم لعيبه دون جوستيس انوي لوبوزيسيون وين لي ديموقراط لي دروات دلوم البري نوبل نعيش الساعه كينيا اوكي من بعد ترى اش تخمم التاويض لي زوبوزون نتاويض الحبس ما ثرا لو كان نقدر شحال لي ميساج يمخما كابتور ديكرون كنا سهفلها مي شو زرقت اللعبات اللي مساكن دور غرينو في غنسي سي تاع الدارت الله غالب لو كان كاين قيمه دي تاع الدارت الخمار لا ميم شوز القيمه ديال القهوه تسوى القهوه تشبع الغاشيه هذا في الدرابو الماك باسكو ذايني قيلان لينا لا ليميت تينا جارنا اللي جارنا القبايل هكا لوبراسيون والناس ولا شي خديم ولا شي ولا شي كذايا جو كوندان با وداك اللي ديتي بين ديريكتومون باسكو فهمنا راه شو لي كوندان با دايك الصوض ولا تسميس حتى فستان انجينيور دي طايف غديتو يا غرايتو مي يليميتي دي الشغل هاكي الله غالب ماليت ولا دار شو لي دارون دي دونيه سي با ان بروبليم purement algérien à Kabylie. Non. C'est plus que ça. فايكي وندنيا لو كان كايني ثورة كاع مازالية اون كابيلي في الدرت لونتوراج هاد القيمة ديالنا حاشا القهاوي لا تيليفزيون لا ميم شوز الانترنت الحارة ولا تسمس لي ديسكسيون دوارن ديالنا القيمة كيف مي تفغا يدفغا فريكونتي لي جون فيزيتا عطاسي مكان اي تو دونك سا ما دوني اون اوتر فيزيون دو لا في لا لايفات غران فهمن لا لايفات فان فهمن ليكسبيريونس تكرر تغليظ تستعلم مي ولا قاسين يوات كومبا كاين ثلاثه الحاجات تخدم هذه الدونيت جامال كومباريسين في الفهم نسن نروح ندونسوم بالغران اونسومبل اي تو هذه لا قادرين كيف نو ماده في ذاك هذه ديناستان يونيفرسيتير ستان انتيليكتويل من بعد نتا جامي إلا كونداني لعيبة ذني دي فرنسي لا كول نا لعيبة ذني تعرضنا نطفن اون اوطاج وي تاكي جامي تتسواق جامي تتسواق وي لا دي شوز بيرسونيل بنادم ماشي داك ناديني كلش مي هكا لا لعيبة مساكن روح نداس لي شونس دون لا في اوكي غادي يهضر كل يوم غادي يهضر يمانيس من كينيا اتوالي عبالي لي زوتر زالجيريان لي زوتر كابيل اثن تساوي مونوطاج من هنا تكيرنا راه وزمرنا نمس هذا كواذن الساكا دي كريونا كاينين كينيا
puisque tu menaces, puisque tu تساعدهم جوستيس العباد. زاد من ميزرا باللي امبوسيبل تفنوا ثمور تكونوين ثنيض ديوت الحاجه تعجبني ذاك خاطر كتبها كلش. دونك ثنيض لو بروجي هكا يلحو سون افيك او سون فرحان كيسمعك دينا لونتوراج اللي فرحان جامي دي ريوسي اي شيء يدسن جامي دي ريوسي. اوكي وذاك اكيد يحبسن زاد ذي ماريكان وقيل لا ليبرتي ديكسبرسيون سا القيمة. اوكي فاكيد تسالسن نيميرو 1 دي لا كونستيتيسيون لا ليبرتي لا برايس لا ريليجيون اي لا ليبرتي ديكسبرسيون. في ناس القيمة ثم القرآن تهضر خاصو تمشفهم رايك تهضر ما شو تسالفة ذا رفوسيك باسكو وين دي تسالفة نفوسي الزيلة دي ثمورث الماريكان وفيها دي جون دي ثمورث الماريكان وفيها دي جون سلسلين داك دي فيسبوك بلي سي دي زانجينيور غراني الكترونيك الكتروميكانيك سي دي زانجينيور دو هوت كلاس اكيد يحفز باش تهدر دارا دي ماريكان بعدا يدير الويكيان ياك غران اثنتاوي خمنا بروجي دي ثمورث هاد الجنيوية دا تهضران. ايوي السني زريع بلي الناس داين لايفا ذاكي وزرانا اسكو زرانا وزرانا راه دي زانجينيور ديتا اون انفورماتيك اكيد حرسن وتهضر دارا وتسبوزي دارا لا كيسيون دي ماريكان لو كان دي تيزي وزو دي دزاير اون فرونس بالك مام دي فرنسا سي لا ليبرتي ديكسبرسيون هكا. دونك زعما دينا سي فريمون ديسودون. اوكي المهم تهلا في كيما نون يمكن مثلا ريبوندي عز دي واقع يكبي لاقي يو اس اي. اوكي ا توت